السلام عليكم متتبعي قناة ام حسام الاعمال المتنوعه. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا على خير وبخير والاحوال طيبه. بالنسبة للفيديو اليوم ان شاء الله هو هي النهاية ديال هذه القندوره هذه اللي خدمت. كنت déjà شاركت معكم قبل شي تقريبا 6 شهور باش كنت عارف الطريقة ديال هاد الكوزات بجوج، يعني هاد ديال العش وهاد الاخرى بال bride. mais هاد المرة خدمتهم بالصم ودرت معاهم هاد الفراشات هادي، جات شي حاجة اللي top. والعقيق دايرة انا في اللون ديال الثوب ماشي لون مغاير، وهاد الوريدات فيهم بحال شكل ديال الكراميل، لون ديال الكراميل، جات شي حاجة اللي زوينة بزاف. هذه هي الفتحة ديال العنق الا شفتوا كيف كتجي. انا حاولت نقسم داك العش على جوج و même temps الاخرى حتى نقسمها على جوج، ودرت فيهم دوك العقيقات هنا وهنا. العش راه عامر. هذا العنق درت فيه الدرس اللي شاركت معكم الفيديو اللي قبل هذا، دريس بالصم، درس ديال الراندا بخمسة الغرزات بالصم. هنا هي الطريقة العادية ديال راندا، يعني هنا سنينات اللي كيداروا في الجنب ديال الراندا. هذا هو الكميم كيف جا، وهنايا هاد الثنائية اللي خدمت ديال جوج الغرز ودرتها على شكل خدمة جاكار كيف ما كتشوفوا، على شكل خدمة جاكار. حاولت ندير لها غير مصلحة حيت خاصها المصلوح ديال البخار، غير باش نعمل بها المونتاج، باش نخدم بها الفيديو عفوا. ندير معكم الاستعراض النهائي. هذا هو فيديو، ننتظروا الفيديو القادمة ان شاء الله.